آدم عليه السلام، إدريس عليه السلام، نوح عليه السلام، هود عليه السلام، صالح عليه السلام، إبراهيم عليه السلام، إسماعيل عليه السلام، لوط عليه السلام، إسحاق عليه السلام، يعقوب عليه السلام، يوسف عليه السلام، أيوب عليه السلام، شعيب عليه السلام، موسى عليه السلام، هارون عليه السلام، داود عليه السلام، سليمان عليه السلام، ذو القرنين عليه السلام، إلياس عليه السلام، يسوع عليه السلام، يونس عليه السلام، زكريا عليه السلام، يحيى عليه السلام، عيسى عليه السلام، محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. آدم عليه السلام، إدريس عليه السلام، نوح عليه السلام، هود عليه السلام، صالح عليه السلام، إبراهيم عليه السلام، إسماعيل عليه السلام، لوط عليه السلام، إسحاق عليه السلام، يعقوب عليه السلام، يوسف عليه السلام، أيوب عليه السلام، شعيب عليه السلام، موسى عليه السلام، هارون عليه السلام، داود عليه السلام، سليمان عليه السلام، ذو القرنين عليه السلام، إلياس عليه السلام، يسوع عليه السلام، يونس عليه السلام، زكريا عليه السلام، يحيى عليه السلام، عيسى عليه السلام، محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. آدم عليه السلام، إدريس عليه السلام، نوح عليه السلام، هود عليه السلام، صالح عليه السلام، إبراهيم عليه السلام، إسماعيل عليه السلام، لوط عليه السلام، إسحاق عليه السلام، يعقوب عليه السلام، يوسف عليه السلام، أيوب عليه السلام، شعيب عليه السلام، موسى عليه السلام، هارون عليه السلام، داود عليه السلام، سليمان عليه السلام، ذو القرنين عليه السلام، إلياس عليه السلام، يسوع عليه السلام، يونس عليه السلام، زكريا عليه السلام، يحيى عليه السلام، عيسى عليه السلام، محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم.